السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم احنا جيت هنا حديقة. هذا في شجر مانجا، هنا في شجار صغير صغير بيو هنا زراعة. اليوم احنا اشترينا حاجات هنا مشان نسوي في البيت. شوف هذا زرع صغير صغير، بعدين يصير كبير في البيت. كله 20 روبية، زي نص ريال زي كده واحد. شوف هنا كل انواع زي مانجا، برتقال. هذا مانجا، شجار مانجا هنا. شوف هذا مانجا، طيب مانجا زي كده. هذا في هنا كمان شجار للبيع كله، بس رخيص. حقومة هذا رخيص رخيص مرة حلو. هنا شوف هذا للبيع كله. شوف هنا هذا كله شجار للبيع. هنا نفر يجي يشتري وبعدين نسوي في البيت في المزرعة. احنا كمان اليوم اشترينا شوية حاجات. هذا في هنا هذا اشتري اليوم انا. هذا ربيت انا اسوي ان شاء الله يصير كويس. بعدين شجار كبير كبير.